Les produits Kotex نشوفهم حاجة روعه، parmi les premiers الحمد لله في السوق ونوعية جيدة. بالنسبة la marque تاعكم، la marque غنية عن التعريف، كوتكس، خاصة في هذا الشهر تاع رمضان، يعني نوعت من المنتوجات تاعها ولا كل واحد عنده خاصية خاصة به. يعطيه الصحة، يعطيهم الصحة، إن شاء الله ربي يفرح كامل الجزائريين إن شاء الله كيفاش فرحونا حنايا. Voilà, je remercie l'équipe Kotex على هذه المبادرة. Je suis très contente. Oui, من بكري أنا نشري les produits. J'ai من بكري وانا نشري les produits Kotex، ما شاء الله، والله c'est la marque ما شاء الله. Voilà، كل مرة نشريها من يعطيهم الصحة كوتكس، même les produits تاعهم ما شاء الله، question de qualité، الله يبارك، يخدموا حوايج بزاف ملاح. Normalement c'est la première marque هنا في العاصمة، في الجزائر، يعيشك. Fort بزاف، produits كوتكس fort بزاف و ça fait bien longtemps utilisé في الدار، ماشي غير حاجة طومبوله ولا، ça fait bien longtemps ملي نعرفوا كوتكس استعملوها، هذه جات في الطريق عم بكري غير كوتكس.